أهلا بكم مشاهدينا الكرام إلى حصادنا المغاربي. شهد سجن الزاكي في مدينة سلا بالمغرب مواجهات بين قوات الأمن المغربية ومعتقلين إسلاميين يطالبون بإطلاق سراحهم. وقالت مصادر مقربة من أحد المعتقلين إن المواجهات أسفرت عن جرح بضعة سجناء ممن تصفهم السلطة بالسلفيين الجهاديين جراء إصابتهم بالرصاص المطاطي والحجارة والقنابل المسيلة للدموع في محاولة من قوات الأمن اقتحام الجناح الخاص بالإسلاميين في السجن. وأضاف المصدر ذاته أن السجناء احتجزوا لفترة 6 موظفين قبل أن يطلقوا سراحهم. وتأتي هذه التطورات على خلفية تدخل أمني عنيف ضد تظاهرة احتجاجية نظمتها أمس حركة 20 من فبراير أمام ما تقول الحركة إنه معتقل سري بتمارة في ضواحي العاصمة الرباط، والتي تقول الحكومة أنه مجرد مبنى إداري مخصص لموظفي الأمن الوطني. ومعنا من داخل سجن الزاكي بسلا هشام محمد، وهو أحد المعتقلين الإسلاميين. سيد هشام، ما حقيقة ما جرى اليوم داخل السجن وما هي الأسباب وراء ذلك؟ الأسباب بكل بساطة أنه كان هناك خرق للاتفاق، وكان هناك مباغتة وصعود لبعض الموظفين مدججين بالخولات والاي سي الى اخره الى السطوح، والاخوه لما استفسروا عن حقيقه الوضع شوبهوا بالسب والرمي بالحجاره. عفوا، قلت خرق الاتفاق، اي اتفاق؟ سيد هشام؟ سيد هشام، هل تسمعني؟ يبدو أننا فقدنا ضيفنا، انقطع الاتصال الهاتفي بهشام محمد أحد المعتقلين الإسلاميين في سجن الزاكي بسلا، الذي شهد اليوم مواجهات بين مجموعة من الإسلاميين الجهاديين وقوات الشرطة. وسنعود إلى هذه الحادثة إن أمكن في سياق نشرتنا.